Ladies and gentlemen, may I have your attention please? هنتكلم دلوقتي على ساوند من أهم الساوندز اللي بتميز الأمريكان إنجليش، وهو الآ. هو قريب شوية من حرف العين في العربي، فهو بيتنطق من هنا. الساوند ده very deep very strong. ما بينفعش ان هو يتقال زي ما احنا بنتكلم بنقول بنقول ask. ما تنفعش تطلع كده. الكلمة بتبين جدا ان انت اللانجوج الأصلية بتاعتك عربي، فلو عايز تتكلم American accent مظبوط هتحتاج تطلع الساوند ده as a. السيمبل بتاعه هنكتبه زي الساوندز اللي فاتت. الحاجة بقى اللي بعد كده هو بيتنطق ازاي. محتاج تحس ان لسانك في اوطى حتة في البق، فانت بتقول والبق بيكون مشدود لتحت فبنقوله طيب السبيلنج بتاعه بيكون ازاي؟ في الغالب بيكون حرف A في نص الكلمة صغيرة او في اول الكلمة، زي كلمة ask وزي كلمة apple. طيب السنتنس اللي ممكن نقولها على الساوند ده عشان نعمل practice عليه: I have a mad pal. I have a mad pal. دلوقتي هنبتدي نعمل practice على الساوند ده. يا ريت البراكتس على الساوندز يكون قدام المراية عشان تتأكد ان انت بتعمل الساوند مظبوط. fat cat rat dad add mad glad exam back have class fast after am animal last bat habit blast that anthem chance handsome plan. هنتكلم دلوقتي على ساوند. طيب الساوند ده احنا دايما بنلخبط ما بينه في العربي وما بين فاحنا بنقول sit زي sat، بنقول 10 زي 10. فالساوند ده هيحتاج شغل. تقريبا مفيش حد بيتكلم عربي مش عنده مشكلة في الساوند ده. فده اكتر ساوند محتاج يتعمل قدام المراية، واكتر ساوند محتاج تسجيل، واكتر ساوند محتاج يتقال عليه examples كتير. طيب السيمبل بتاعه بيتكتب زي حرف الإي، وساعات بيتكتب زي النمبر 3 المقلوب. محتاجين برضو نكتبه. طيب الساوند ده بيتعمل ازاي؟ زي ما احنا بنقول حرف الاي فاحنا بنقول اي. فالفتحة بتاعت بقك اللي بتعملها زي حرف الاي، انت بتبدأ بس ما بتكملش، فبتقول اوكي. طيب السبيلنج بتاعه بيكون ازاي؟ اشهر سبيلنج ليه حرف الاي، زي كلمة egg مش egg. والسبيلنج اللي بعد كده الاي اي زي كلمة said مش سيد. بعد كده الاي اي زي كلمة head. اخر حاجة حرف الاي زي كلمة any. السنتنس اللي ممكن نعمل بيها practice على الساوند ده هي I need to get some rest as my friend said. I need to get some rest as my friend said. I need to get some rest as my friend said. دلوقتي بقى هنبتدي نعمل practice على الكلمات اللي بالساوند ده. بليز هنسمع ونسجل ونقول عشان الساوند يتظبط. bat met set let lent bent sent
cent tent tent left left theft theft elf elf shelf shelf help help melt melt spend spend trend trend friend friend lend lend sell sell tell tell yell yell check check track track led led red red west west test test rest rest prep prep sweat sweat can gen gen ben ben ed ed. دلوقتي في ناس هتتلخبط ما بين ال وال يعني احنا بنقول لاد ولا بنقول لاد. طيب الفرق ما بين الاتنين ان في ال لساننا بيبقى تحت جدا واحنا بنتكلم وبقنا بيتشد لتحت، انما في ال مفيش حاجة بتتحرك واحنا بنقول، فاحنا بنقول ونقول فلو عايز تحس بالفرق ممكن تحط ايدك تحت دقنك وانت بتنطق الساوند فهتقول فهتلاحظ ان الفك بينزل، مفيش حاجة بتتحرك. تمام؟ طيب فتعالوا نقول التو ساوندز تاني. كمان البق بيكون مشدود جدا في ساوند، بس في البق بيكون ريلاكسد شوية.